Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. في هاد la vidéo هذا غادي نعطيكم des arguments لي pour ou des arguments لي contre. المهم بزاف ديال التلاميذ كيلقاو مشكله انهم كيعطيو دي زارغيومون اللي يكونوا مقنعين. سورتو الناس اللي ما عندهمش واحد الفوكابولير، يعني كيلقاو صعوبه انهم يديروا واحد دي زارغيومون. المهم انا اليوم جبت لكم دي زارغيومون لي بور و دي زارغيومون لي كونتر. يعني انا الا كنت بور واحد لو تيم معين، واحد الموضوع، مثلا انا كنت بور مثلا ايدي لي جون، يعني هذا تيم، ولا كونتر مثلا لا فيولونس ولا لا سوبرستيسيون اكسترا. يعني واحد كنت كونتر واحد لو تيم اللي ولا واحد لا فينومين اللي ما مزياناش، بحال لا فيولونس بحال اكسترا. يعني انا اللي بغيت نقول بوغ هاد واحد تيم، غادي نقول مثلا كنعطي دي زارغيومون. هاد لي زارغيومون منهم اول حاجه غنعطي واحد لارغيومون لي ريليجيو. يعني غادي نقول مثلا notre religion islamique nous demande de le ou la. يعني الا كان ماسكولين كنديروا لو، كان فيمينين كنديروا لا براتيك، يعني اننا نمارسوا هذاك لو تيم. بحال مثلا باغ اكزومبل مثلا عطاوني لو تيم موضوع ديال ليدوكاسيون، ديال التعليم. دونك غنقول l'argument notre religion islamique ne demande de le pratiquer ou la pratiquer ou aider les gens حتى هي مساعدة الناس. غنقول مثلا notre religion islamique ne demande d'aider les gens، يعني نعاونوا الناس. le voisinage، يعني نقول اننا خاصنا نعاونوا les voisins etc. فهمتوا؟ يعني كنعطي واحد l'argument لي ريليجيو ديني، كنقول باللي ان الدين ديالنا كيقول لنا زعما ديروا هذاك يعني عاونوا الناس اكسيتيرا. يعني بحال هكا كنستعمل هاد لا فراز هادي، غنحطها اليوم وغادي تحسب ليا النقطه ديالي، يعني هاد لارغيومون مقنع بزاف. باغ اكزومبل عطاوني مثلا واحد لو تيم اللي انا كنت بو كونتر، مثلا لا فيولونس. اكيد لا فيولونس الاغلبيه ديالكم غيكون كونتر هاد لو تيم، داكوغ. دونك شنو غادي نقول في هذه الحاله؟ حتى هي غنعطي واحد لارغيومون لي ريليجيو ديني. غنقول سي ان اكت بلامابل باغ نوتر ريليجيون اسلاميك، يعني هاد الفعل ولا هاد العمل منبوذ. بلامابل يعني منبوذ، غير مقبول، باغ نوتر ريليجيون اسلاميك، من طرف ديننا الاسلامي. باغ اكزومبل زعما هذا عطيتكم امثله ديال لي تيم اللي ممكن يتحطوا لكم. باغ اكزومبل لا فيولونس يعني العنف، لا سوبرستيسيون يعني الشعوذه، لا ميديزونس يعني انني نميمه ولا ندوي بالناس يعني بالسوء. فهمتوا؟ يعني كنقول المهم هذه ما غتكتبهاش ليه، داكوغ. غتكتبوا غير هذا ارغيومون، حتى هذا ارغيومون. يعني هذا النقطه هنا غتحبس هنا، داكوغ. غتقولي هذا الفعل منبوذ من طرف دين الاسلام. مثلا كنت كندوي على لا فيولونس وحتى على الشعوذه. مثلا الشعوذه راه هو واحد لاكت اللي منبوذ، يعني هاد لاغيومون غيبقى صالح ليا في جميع لي تيم اللي كنكون انا كونتر، كنكون ضدهم، داكوغ. اون باس. المهم هذا مفهوم. اللي عنده شي تساؤل يكتبوا لي في الكومونتير. دونك ملي نكون كنخدم واحد برودكسيون، هاد لي زارغيومون اللي غنعطيكم دابا غيفيدوكم فيها. صايي تابع. اون باس. تاني ارغيومون مثلا كنت كندوي على ايدي لي جون، ليدوكاسيون، الفاسينس. يعني انا واحد التيم اللي انا بور مع هذاك لو تيم. غنقول لي سيت براتيك apporte la joie, l'allégresse et le bien-être. يعني هاد الممارسه ولا هاد الفعل ولا هذا كيجلب لينا الفرح، l'allégresse هي الفرح، et le bien-être والراحه النفسيه. يعني انا كنحس بواحد الراحه نفسيه ملي كندير باغ اكزومبل ليدوكاسيون. يعني انا ملي كنقرا وكنتعلم اكسترا، راه اكيد هاد البراتيك كيجلب ليا لا جوا، لا ليغريس اي لو بيانيت، يعني واحد الراحه نفسيه. تا ايدي لي جون، مثلا انا كنساعد الناس، اذا غادي هاد البراتيك هادي، هاد الممارسه غتجلب ليا لا جوا اكسترا. وهادشي انا زارغيومون اللي كنعطيكم، يعني انا كنعطيكم زارغيومون اللي عامه. مي نتوما في لو جور ديكزامان يعني غادي تبقاو توسعوا، ما غاديش تبقاو حاصرين راسكم في هاد لي زارغيومون اللي عطيتكم. يعني اللي عنده واحد لو فوكابولير اللي غيش غيبقى يتوسع ويقدر يدير واحد الفقره اللي طويله وغادي يعمر التكست ديالو. سي بيان. مثلا انا كنت كونتر مثلا لا فيولونس اكسترا. هادو امثله اللي غنخدموا عليهم. مي اي تيم
كيف ما كان. علاش انا درت هنا 3 نقط؟ زعما راه اي تيم تعطاك غتحط هاد لي زارغيومون لانهم مقنعين 100%. سيرتو الناس اللي ما عندهمش فوكابولير يقدروا يكتبوا هاد الارغيومون، يعني كافيين ان ارغيومون اللي مقنع بزاف. ولا بغيتو ندير لكم جزء ثاني كتبوها لي في الكومنتير، انا غادي نحاول ما امكن نجيب لكم دي اوتر زارغيومون اللي يقدروا يفيدوكم. صاي حنا عارفين يعني التلاميذ الاغلبيه في لو جور داكزامان يعني كيتبلوكاو وما كيبقاو عارفين يحطوا في لي زارغيومون. كاين اللي كيمشي يحط ديك المنهجيه تاع لانتروداكسيون اكسترا، ديك المنهجيه الجاهزه كيحطها وكيخلي البلاصه ديال لي زارغيومون خاويه. يعني في بلاصه انا نخليها خاويه نعمرها بهادو، يعني هادو مقنعين في اي تيم تعطاني سي بيان. يعني كنقول سيت براتيك هاد الممارسه، مثلا انا كنت كونتر مثلا لا فيولونس، سيت براتيك هاد الممارسه مثلا تاع لا فيولونس ولا سوبر ولا لا ميديسونس، يعني هادو دي زيكزامبل اكسترا. اي تيم اللي انت كتكون معاه كونتر غتقولي هاد براتيك apporte le malheur، يعني كتجيب لي المأساة البؤس اكسيتيرا. لا الكراهيه مثلا لا ميديسونس غنقول كتجلب لي الكراهيه ديال الناس، يعني لا لو شاغران لا تريستيس اكسيتيرا. يعني على حسب الا كان عندك فوكابولير اخر تقدر تستعمله. بتبقاوش حاصل راسكم في لي زارغيومون اللي عطيتكم، تقدروا توسعوا فيهم كيف ما بغيتوا على حسب الفوكابولير كيف قلت لكم. اما لما كانش عندك فوكابولير راه هادشي كافي، يعني وغتجي نقطه زوينه بزاف في ليكزامان ريجيونال سي بيان. يعني هنا كنعطيكم نفس لارغيومون ولكن ارغيومون لي بور ارغيومون لي كونتر. كنت انا كونتر واحد لو تيم كنعطي لارغيومون ديال، كنت بور كنعطي لارغيومون ديال. غندوزو لارغيومون الاخر. هنايا مثلا كنت بور واحد كنت بور يعني مع واحد الفكره واحد لو تيم معين، كنقول سي اون بروف دون مونتاليتي اوفيرت اي افونسي. هذا دليل على واحد العقليه اللي منفتحه ومتقدمه. باغ اكزومبل ليدوكاسيون، شي حد اللي التعليم راه هي واحد دليل على واحد العقليه اللي متقدمه ومنفتحه اكسيتيرا. ايدي لي جون لو ميم شونس لو فوازيناج حتى هو، يعني راه بزاف ديال لي تيم نقدروا نستعملوا فيهم هاد لي زارغيومون. دابا الا كنت كونتر يعني قلنا الا كنت بو غنقول ليه راه هذا دليل على واحد العقليه اللي منفتحه ومتقدمه. كنت كونتر شنو غادي نقول؟ غنقول مثلا لا فيولونس، شي حد كيمارس العنف ولا شي حد كيدير لا سوبرستيسيون الشعوذه، اكيد غنقول ليه يعني اللي كيمارس كيدير هاد لاكت ولا هاد البراتيك هادي تاع لي سوبرستيسيون راه دليل على واحد العقليه اللي اغييري، سي اون بروف دون مونتاليتي، دليل على عقليه اغييري متخلفه زعما متراجعه ومتخلفه، اي ريتروغراد يعني متراجعه، كي تخادوي ها هي كي تخادوي لينيورونس، يعني كتبين لينا الجهل ديال البيرسونج اللي كيستعمل هاد لي تيم سي بيان. حتى لا ميديزونس حتى لا فيولونس اي تيم اللي نكون كونتر هاد لي زارغيومون قلت لكم راه تقدروا تستعملوهم في اي سوجي تحط لكم من ليكزامان ريجيونال. اون بليس يعني ملي تكون كتخدم يعني واحد لو سوجي ديال الاعوام اللي فاتوا نقدر نستعمل هاد لي زارغيومون باش نحاول نزيد نطورهم اكثر وما نبقاش حاصر راسي اكيد كيف قلت لكم في هاد لي زارغيومون. راه هاد لي زارغيومون هذا انا عطيتكم غير واحد الفكره معينه وانتوما كل واحد غادي يبقى ينوع ويطور فيهم ويزيد فيهم في لي فوكابولير داكشي، وغادي يدير اكيد واحد زارغيومون اللي احسن من هادشي اللي قلت لكم. مي انا عطيتكم فكره عامه جينيرال على هاد لي زارغيومون. ثاني حاجه كنت بور غنرجعوا لارغيومون il contribue au développement de notre société، يعني كيساهم تطور المجتمع ديالنا بحال ليدوكاسيون باغ اكزومبل، يعني التعليم راه اكيد كيطور لينا المجتمع ديالنا، كيساهم في تطور المجتمع ديالنا. ايدي لي جون حتى هي الفوازيناج اكسيتيرا. اي تيم بوزيتيف نقدر نستعمل فيه هاد لي زارغيومون، اي تيم بوزيتيف. كان عندي التيم نيجاتيف يعني سلبي ما مزيان بحال لا فيولونس اكسترا، نقول il empêche le développement de notre société، يعني كيمنع تطور المجتمع ديالنا. يعني بحال مثلا لا سوبرستيسيون، يعني الناس اللي كيمارسوا هاد الشعوذه هذه يعني كيمنعوا التطور ديال المجتمع ديالنا.
ان كي الناس اللي كانوا كيمارسوها اكيد ما يبقاوش يلتجئوا لداكشي سيانتيفيك. دونك وبالتالي غيكون عندي واحد امبيش، يعني المجتمع ديالنا ما يبقاش يتقدم. فهمتوا؟ دونك هادو هما لي زارغيومون. وعندي دي زارغيومون اخرين ولكن ما بغيتش نطول لكم بزاف الفيديو، بغيت نكتفي لكم غير هاد لي زارغيومون هادو. المهم لا عجبوكم متنساوش تكتبوها لي في الكومونتير وتشجعوني، يعني ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه باش تشجعوني انا نجيب لكم دي زارغيومون اللي اخرين يكونوا مقنعين اكثر من هادو. المهم يعني ملي تكونوا كتخدموا واحد لو سوجي معين حطوا حداكم هاد لي زارغيومون وبقاو كتطبقوهم في ديك المنهجيه اللي عندكم باش انكم تحاولوا انكم تزيدوا فيهم وتطوروا الفوكابولير ديالكم اكثر واكثر. سي بيان. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي، ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. بسلامه.